رسالة ورجاء من مواطن مصري إلى الاتحاد المصري لكرة القدم. يا ريت يكون المدير الفني لمنتخب مصر في كأس العالم القادم إن شاء الله 2026 يكون الكابتن حسام حسن. ليه؟ كابتن حسام حسن أسطورة وكان عميد لاعبي العالم، بس أسطورة مصرية. إحنا عايزين نخليه نحطه في مصاف الأساطير الكرة العالمية. زي مين؟ زي ماريو زاجالو. ماريو زاجالو شارك مع منتخب البرازيل في كأس العالم سنة 1958 كلاعب وخد معاهم البطولة، وشارك معاهم برضو كلاعب سنة 1962 وخد معاهم البطولة، وشارك كمدير فني مع منتخب البرازيل وقادهم للفوز بالبطولة سنة 1970. فرانس بيكنباور الألماني شارك كلاعب مع منتخب ألمانيا سنة 1974 وخد معاهم بطولة كأس العالم، وشارك معاهم برضو كمدير فني سنة 1990 وخد معاهم البطولة. ديدي شامب الفرنسي قاد منتخب فرنسا سنة 1998 للفوز بكأس العالم، وقادهم كلاعب وقادهم كمدير فني سنة 2018 للفوز بكأس العالم. انت لو عملت كده هتكون بتحط الكابتن حسام حسن من ضمن اللاعبين اللي شاركوا القليلين على مستوى العالم، هيبقى أسطورة مصرية اللي شاركوا كلاعب ووصلنا كأس العالم سنة 1990، وهيكون كمدير فني شارك مع منتخب مصر في كأس العالم 2026. انت بتعمل أسطورة زي بالظبط. مع لو دورت كده على جوجل في محرك البحث او على اي موقع اجتماعي من مواقع البحث الاجتماعي الالكتروني، مين اكبر اللاعبين او حراس المرمى واللاعبين حراس المرمى المشاركين في كأس العالم سنا، هيقول لك الكابتن عصام الحضري كان عنده 45 سنة و161 يوم، وشارك في كأس العالم في مباراة مصر والسعودية في كأس عالم 2018. فرجاء بغض النظر عن خدنا البطولة او ما خدناش، وخصوصا ان احنا البطولة احنا اكتر فريق افريقيا واخدها، بس احنا يعني اخر مرة خدناها سنة 2010، خدناها 2006 2008 مع كابتن حسام حسن شحات ربنا يشفيه، و2010 وقبلها كنت واخدها سنة 86. ومن 2010 لحد دلوقتي انت ما خدتش البطولة، يعني البطولة دي مش حكر عليك، يعني مش انت بتاخدها والكابتن حسام حسن كده او كابتن حسام حسن نتفق او نختلف في اختياراته للاعبين، لكن هيبقى أسطورة وهو اللي ودانا كأس العالم. ويا ريت يا ريت يدرب منتخب مصر في كأس العالم عشان يبقى أسطورة مصرية عالمية. السلام عليكم.